لو عندك أمور في حياتك معطلة كل أمورك، عندك وقف حال، دايما كل موضوع تدخلي فيه جديد ما يتمش، سواء زواج، سواء ذرية، سواء وظيفة، دايما حاسة بوقف حال وعكوسات. خلي بالك، مش بس السحر اللي بيتسبب في كده، العين بتكون قوية جدا. الحسد الشديد ممكن يتسبب في وقف حال تام. علشان كده هقولك النهاردة على علاج العين الحاسدة القوية. بس قبل ما اقولك العلاج، انزلي في التعليقات واكتبي الصلاة على النبي بالصيغة الإبراهيمية، بنية ان ربنا يفك كربك ويزيل همك. اهم حاجة في علاج النهاردة هي الطهارة. وقبل ما تبدأي في قراءة الآيات اللي هقولك عليها لازم تكوني على وضوء. بعد كده هتبدأي تقرأي آية الكرسي 21 مرة بتدبر وخشوع، يعني كل حرف بتقريه تكوني مركزة فيه. أي أعراض تحسي بيها استمري وما توقفيش. بعد كده هتقولي أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، وهتقوليها 100 مرة. وهتكملي بعد كده قراءة سورة الفلق مرة واحدة. وأول ما توصلي للآية ومن شر حاسد إذا حسد هتكرريها 100 مرة. أي أعراض هتظهر استمري وما توقفيش خالص. بعد كده هتقولي الآية رقم 39 من سورة الكهف: بسم الله الرحمن الرحيم، ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وهتكرريها 11 مرة. بعد كده هتقولي الآية رقم 3 والآية رقم 4 من سورة الملك: بسم الله الرحمن الرحيم، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم أرجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. وهتكرريها 11 مرة. بعد كده هنختم بقراءة آية الكرسي على قدر المستطاع، على قد ما تقدري تقرأيها اقرأي. وبكده هتستمري عليها على قد ما تقدري كل يوم بأمر الله لغاية ما تحسي بتحسن. طب ايه هي علامات خروج العين الحاسدة؟ وانا هعرف منين ان شاء الله تم الشفاء وخرجت العين الحاسدة القوية؟ بتكون خروجها على شكل تثاؤب او سيلان من الانف او دموع. وان شاء الله بأمر الله تعالى اي حاجة من دول هتعرفي ان شاء الله ربنا من عليكي بالشفاء. وبكده اكون قلتلكم على علاج بسيط لعلاج العين الحاسدة القوية. انتظروني بأمر الله الفيديو القادم في فائدة قوية جدا. لو وصلتوا معايا لحد هنا وعجبكم محتوايا ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك. أسألكم الدعاء لأبي وأمي ولجميع أموات المسلمين والمسلمات بالرحمة والمغفرة.